كناكلو حقنا حتى سميرة. خصنا نحمرو ما لقيت حتى باش نحزمو. غير تحكي ما تبقيش علاش كضرب. دابا سمع دابا عطاتني الابتسامة تلاقى لي الابتسامة وما لقيت باش نحزمو حزمتو بالحزام دي مرات عمي. السنينات إلا سهل الله نصوبهم لك غير خصنا هاد الوقت نمشيو بالحفا. ما تقد تحكي وحيني شك علاش كضرب. الشباب ديالنا العزاز حنا في الطريق إلى مدينة تاغيت إلى قرية تاغيت إن شاء الله. كاع تاغيت تاغيت دخلت مشيت لا ايوا دخلنا لا مشينا في الاسبوع يمكن عين سبو مشينا لعين سبو عين تيم درين نمشيو للحواري هنا كيكون هذا بس الحواري كي دابا جينا من رموس صراحه ما كناش ناويين نهائيا غادي نمشيو لتاغيت ايوا حتى المره اخرى ولكن منين كاينه في الطريق في الطريق نمشيو نشوفو اختي عاوتاني. الوقت دابا قليلة الواحد ضروري الوقت ما كاينش بزاف منين مشينا شفنا العائلة دي حميد قلنا نفوتو ندوزو على الطريق نيت اختي على الطريق على الطريق ندوزو نشوفوها بتاغيت ونمشيو عاوتاني. لا بقينا الغدا محال واش لا غدا ما عندنا فين غنتحرك حنا قيلو كل نهار غاديين جايين ما صورنا والو. دابا كاريان هذا كاري الصبا مزيانة بقات هنا راه شوية على مغيلة عمي ياك دابا مغيلة سخونة حتى هنايا حتى هنا شوية لا بعد المطعم مزيان شوف شوف واخا تصير هذا راه فيس لا هنا تبارك الله الدنيا مخضرة ها فيس ولا القمح واخا قصير السبولة ديالهم مزبوطة تبارك الله السبولة ديالهم مزيانة راه باينة لا هنا هي شوية شوية نهبطو لعين سبول في ساحة ثانية ها واش فيك تما تغامر ها دابا عرفتي شحال الساعة تنطلعو من عين سبو في الظلام لا لا ماشي ما كاين بو الظلام مازال راه دابا عاد الربعة هادي نقولو 25 مازال دابا حتى في 12 الليل المغيلة نمشيو ما عندناش مشكل ايه دابا وليتي معلمة عندها تبدا نمشي واحد عندها تبدا دارنا دابا يلا نمشيو لعين سبو كتبات عند شي حد الا كانت ما عندكش الطوموبيل وكي غادير باش ترجعو الترونسبور ما كاينش دابا يلا نمشيو لعين سبو نهبطو الحمد لله واخا تمشي حتى في 12 الليل نقولو تسليمة رجال بلاد عين سبو طريق حامد طريق دابا راه كي صافي دابا تبارك الله عليك زعما شنقول لك ربي يحفظك واخا انت دابا كيفاش داك المشكل كيقولو واخا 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 مجنونة واخا انا مجنونه واخا مجنونه ولكن ياك دير الخير دير الخير في الراجل قالك انا مجنونه يا المتتبعين دير الخير في الراجل دفعوش دع على بنتك دافع دير الخير في الراجل طيح عليه سيدتك تضرب عليه التماره نمشي ولا ما وحده اللي كيقول لك قالك مجنونه الله اكبر نمشي ولا طيح سيدتك هاد الوقت خاص بنادم يكون اناني خاص بنادم يكون اناني وكيبغي راسو شوف فيا شوف انا كنقول لك الصراحه حتى كنتبعين وقيله في هاد الوقت الا بنادم خصو يكون اناني اما بنادم اللي كيبغي كيبغي الخير لكل شيء راه مابقاش خدام هذا هو سيدي جعفر انا سيدي جعفر ياك سيدك حمو لا هاد البلاصه هادي ديال داك العوينه ديال سيدي جعفر سيدي هو الله سبحانه وتعالى حتى واحد ما خلق في الدنيا سيدي ولا انا لله وين هاد العوينه هادي كيقول لها سيدي جعفر دابا حنا سيدي وسيدك رسول الله ايوا في عين سبو ما كاين لا سيدي ولا لا هاد العوينه اللي كتسرح الكرش هاديك راه سميتها شنو سميتها امي هاد العين اللي كي اللي هي بتاغيت سيدي بوجيدا سيدي بوجيدا انا قلت له سيدي جعفر سيدي بوجيدا صافي انا عاد انا تلفات ليا قلبي ديالنا العزاز تكشترنا واو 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 حسن ولات تبرونزات ولكن راه عرفتي من الصبح وحنايا تبرونزات بلا بلا بحر مشينا لعائلة حميد مشينا شفنا ولد اختو شفنا خو ولاد جوج شفنا خوتو جوج لا
ثلاثه دخوتو عندها دخوتو جوج ودابا غادي نعاود نشوفو اختي في تاغيت ونشوفو عمتي حتى هي في تاغيت. ايوا اخوتي الله يجعلها ايوا الله يجعل قدامنا لله. هذا مكان واخا انا ما كيجعلني حتى انا كندور على العائله كامله لوجه الله سبحانه وتعالى. ايوا دابا الواحد كي اصلا راك حيدتي لي الشده ديالي. شكون لي موراي؟ كامل ياسر الارضة كامل اكامل اش كدير اولدي؟ ناعس لاعب كيلعب هاد العوينه هادي ديال بوجيده. يا حميد شوف هاد الطريق شحال تمشينا عقلتي يا امي ناري وشحال تمشينا في هاد الطريق يا خوتي على البهايم. قال عمي الله يواليه بالرحمه هاد الطريق فين كنخرجوا من هنا من هنا كنا كنخرجوا ونعاود لكم يا خوتي المتتبعين بحال الخرافه. ولا سمحت ولا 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 كذبت عليكم لا تسمحوا ليش كنا كنجيو هكا في العراس ديال عمتي هاد عمتي اللي ساكنه هنا في تاغيت كيكونوا عند العراس وكنبقاو نحسبوا فوقاش يوصل داك العرس. ومنين كيوصل يا خوتي وكنجيو انا وبنت عمي ومرات عمي وامي وخوتي كنجيو للعرس ديال عمتي وكنجيو على رجلينا من مغيله حتى لهنا الدخله ديال تاغيت هنا وكندخلوا للكودرون كنحيد الصنادل وكنمشيو بالحفاه. ما تقد تحكي وحيدي شك علاش كت عطيني دابا تفكرت عطيتني الضحكة ملي كنا كنحيدو الصنادل وكنمشيو بالحفا في الكودرون اخوتي المتتبعين. انا راكم عارفين اني راه كنتكم حسنية داكشي اللي كنقول لكم كنا كنحيدو اخوتي المتتبعين الصنادل وكنمشيو بالحفا في الكودرون ملي كنلقاو الكودرون كيعجبنا الحال. حنا ديك الساعة في مغيلة مكانش عندنا الكودرون كنا هاد الطريق كلها كنضربوها على الرجل وبحال اللي مضربنا والو كتجينا عادية يا راهي عادي الواحد كيتمشى راه غير نوصل نفوجو ونمشيو نشوفو عمتي ونشوفو العرس ونحضرو في العرس يا لالا. والسوالف كتلعب تبارك الله وصلى عليك رسول الله تبارك الله السوالف كتلعب. وهنا فين كاين هذاك عين سيدي بوجيده؟ عين بوجيده نقص شويه بين طريق صغيره طريق صغيره بين طريق صغيره مشيت هاي كتكون طريق صغيره ديال الراس ديالو ما كيقدرش يخوي يخرج اللي جات فيه النوبه يخوي كيزير مرة تجي في اليمين مرة في اليسار لا كيزير دابا شحال واحد كيزير كل ما يخرج زعما يزير اليمين ديالو ما يزيرش. قلت لكم اخوتي زعما دوزناها ودازت الايام الزينه قلت لكم شحال الطريق كنضربوا باش نمشيو للعراسات والايام الزينه والضحك واللعب والنشاط والنيه وكنمشيو لابسين الميدي والقميجه وفوق كيوصل العرس تمشي تسلف شي قفطان من عند جارتك ولا من عند شي وحده اللي تشوف عندها شي قفطان. انا كنت كنمشي عند واحد صاحبتي مسكينه كتعطيني القفاطن سعيده تحيه كبيره لصاحبتي سعيده مسكينه كتعطيني القفطان عطاتني واحد القفطان حمر وما لقيت حتى باش نحزمو. غير تحكي ما تبقاش علاش كضرب دابا سمع دابا عطاتني القفطان تلاقي لي ابتسامه وما لقيت باش نحزمو حزمتو بالحزام ديال مرات عمي السنينات الا سهل الله نصوبهم لك الا غير كتبقى الاخر داك السنينات الا سهل الله اسمع اسمع وعطاتني صاحبتي القفطان ما عندك ديري يدك هكا ما نبغيكش ديري يدك وعطاتني صاحبتي القفطان وما لقيت باش نحزمو ومشيت حزمتو بالحزام ديال مرات عمي قلت لها مرات عمي اعتق الروح راه لا لا القفطان ها هو والحزام فينا هو. قالت لي بلاتي ندبر عليك قلت لها دبري عليا قالت لي بلاتي ندبر عليك دبرات عليا كتحيد الحزام اللي راه دايره وعطاتو لي حزمت بها باقا عندي واحد التصويره دابا نوريها لكم اللي تصورت فداك العرس. ايوا يا خوتي الذكريات والله دابا بزاف ديال المتتبعين ديالي غيكونوا تا هما طاحوا في هاد الطرائف ياك حميد. ايوا تا هما بزاف ديال المتتبعين غيكونوا الله ورسوله حسنية راه شويه انا غادي حميد ب 20 ها انت ولكن انت غادي ب 20 كتخرجي الطريق ورا ضروري كنخاف من الفيراج الا كانت شي وحده جايه يقول لي غير بشويه نقص لك الفيراج الفيراج ضروري خاصني نشد اليمين واخا واخا مجنونه ما عجبتني ياسر كنت مجنونه كون راه ما عرفت فين راني وصلت دابا يسمعوا المشاشه شاهدي مجنونه يقولوا راني مجنونه بصح صلح فمك وصلح هضرتك وقول الحقيقه. داك المغني هو اللي قالها هو المغني هو اللي قالها على المجنونه ماشي انا كنت معرفت فين راني وصلت. انا الحمد لله انسانه مسالمه وانسانه طيبه وكنفتخر براسي والحمد لله الحمد لله. كنت مجنونه كون راني شاده بلاصتي ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد صافي وصلنا دابا الحمد
حبس الكاميرا وقلب باش نديرو دويره في تاغيت. وهانتوما المشاهدين دابا قلبنا لكم باش تشوفوا حتى نتوما معنا تاغيت. دابا دخلنا لمدينه تاغيت حتى نتوما عاوتاني تشوفوا تما نضرو هو حميد كان شد التليفون ويصور به يدو هاد المناظر. ماشي دعم سكادي تاغيت يا دوار تاغيت تحية الناس تاغيت وتاغروت وبنية صغار بصفة عامة شتي على طريق ديال تاغيت حتى هما موكولة. ها فينكم المسؤولين فينكم شوفوا من حال هاد الطرقان هانتوما ناس تاغيت. ها شفنا لكم تاغيت حتى ليكم فين ما كنتو. المشكلة دابا فين غادي ندور؟ كاين تما شي بلاصة كبيرة؟ كاين غير بشوية نقص شوفي شي طل دابا كاين شكاع الدول؟ لا كاين علاش هاهي علاش ما كاين؟ اي وشنو دخل هنا صغير هنا زيد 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 بارك عليك. طلع في الجبل؟ لا غير الزبر انا فين راه دابا الدار ديال زوج؟ تبعين ديالنا جينا عند عمتي تبارك الله واحد النعناع ما شاء الله بحال فلي شوفوا تبارك الله كيحمق بغيت نصوره لكم منين شفت هكا يا عجبني تبارك الله ما شاء الله الخير اللي صدر ربي هكا عند عمتي ما شاء الله. وهادو الوريدات هنا وهادو الدراري راه معلقين في التوته. ايوا يا خوتي هاد الورده ما فيهاش الورد الصراحه هنايا واحد المنظر يا سلام في تاغيت انا كتحمقني تاغيت وتجي هادي عمتي تبارك الله غزاله. شوفوا هادو كيمشاو معلقين في التوته شوف نحيد لكم ما فيهاش طايب ما طايبش مازال ما طايبش هانتوما اخوتي. دابا حنا جينا عند عمتي غيبنا الشمس باش نمشيو عاوتاني ان شاء الله. وهي ماما دابا عاوتاني كتحيد التوت صافي ماما بارك راه حيدنا حنايا رجعوا الدراري اللور هاكا الخير موجود كناكلو حقنا حتى سميره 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 بنت عمي كناكل حقي وحقك بنت عمي كنحيد حقي وحقك صافي ماما بارك صافي يا ماما عرفتي تليفونك.